الله شباب، شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. طبعا وياكم حمو من يوميات gamers عراقي. طبعا اكيد اليوم عندنا مثل ما قلت لكم قبل شوي، قلت لكم تحميل لعبة احمل Call of Duty Battlefield. راح اسوي شرح عليها طريقة تهكيرها. طبعا طريقة تهكيرها خرافية وسهلة. اول شيء طب على اذا كان عندك root، طبعا لاصحاب ال root صحيح، فاللي ما عنده، اللي عنده Game Hacker يقدر يهكرها بيها او اي برنامج مثل Patcher. طبعا شلون؟ اول شيء وين تروحون؟ تروحون تطبون على برنامج Patcher بعد ما تفعلونه ب root، تنطيه فتح في قائمة ال Patcher، بعدين تنطيه ال patch الداعم لمحاكاة الفواتير والتحقق من الترخيص، تنطيه تطبيق. خليه يحمل، راح اوقف الفيديو لما يحمل وارجع لكم. مثل ما شفتوا كمل هذا، كمل التحميل عندنا ونمط ال patch N1 طلع عندنا، ونمط ال patch الثاني اثنين نجاح. تنطيه تشغيل، تدخل على اللعبة. بعد ما راح تنطيه تشغيل راح تدخل على اللعبة، راح نشوف شلون مهكرة ولا لا. طبعا هي اكيد ما راح تلقاها مهكرة الا تدخل. طبعا مثل ما شفتوا ايضا هاي منا. طبعا اروح افعل لمسات، اشوفكم ما راح اطب واسوي. فخلي نفعل اللمسات. نروح الاصدار. اللمسات هسه تشوفون. يلا ندخل مرة ثانية. طبعا الهكر مالتها يبقى دائمي، فالهكر مالتها كلش لان هي لعبة سيرفرات اونلاين. طبعا اكيد اونلاين الزوم مالتها وبيها عادية ببشر يعني يلعبون اغلبها جانب. طبعا هاي الاعلام من هنا، اكيد الاعلام تخلي هذا العلم هنا على صدر اللاعب، وهاي من هنا تغير اسمك مثلا. عندنا وهاي من هنا تغير. طبعا هاي من السوق، بعدين هاي الاسلحة راح تظهر قدامك. تقدر ايضا برقباتها تشيل الاعلانات. هاي الاسلحة، وايضا مو بس هاي الاسلحة، عندك هاي الاسلحة الثانية، هاي ال pump action. طبعا ال pump action استخدمها، ال pump action اقوى سلاح صراحة باللعبة، كلها تستخدمها. شلون هسه مثل ما شفتوا دخلت عليها، طلب مني الشراء، تضغط عليها ضغطة واحدة، تضغط على اول وحدة والثانية او ثاني وحدة جوانية، اضغط عليها تم اشتراهن، اضغط على خيره وتظل عاد تشتري بيهن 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 كلها تشتريهن. طبعا مثل ما شفت هاي الفلوس فوق ايش قد صار عندي، فنقدر نشتري pump action، تقدر تطور pump action مالتها. وعندك مثلا هذا السلاح، مثلا عندك اي سلاح تريده نشتري. طبعا هذا صراحة انا استخدم هذا سلاح قوي خرافي. منه ايضا تشتري الدم، ما دم هاي الطلقات تقدر ايضا تشتريها. كل شيء امامكم. واكس 2 طبعا تقدر تشتري ايضا. هاي هاي الدم، حتى من قبل ما تموت تتفاعل الدم عندك ما تخلص. وهاي ما اعرف شنو صراحة، فانا مشتري كل شيء، اشتري هاي الدروع، اشتري هذا الدم. بعدين هسه تروح على الدروع من هنا مثل ما قلت لكم تبدل اللون. انا بخلي احمر، ذاك اليوم لعبت باحمر، فقلت تقدر تشتري منه. تقدر تشتريه مثل ما شفت اشتراه. فعندي هذا اللون، اي لون اريده اقدر اشتريه. طبعا فعلت هذا اللون صار احمر. وهي من هنا طبعا ماكو بس علم السعودية، اقرب علم علم ايران طبعا موجود ايضا علم السعود. طبعا هي للدول الاجنبية ضايفتهم هاي الاعلام بس قريبة عليه هاي، وبالذن الاعلام موجودة. فهذا الشرح، اذا عجبكم like، favorite، subscribe. تحياتي لكم.